السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في لينجواليزم. اسمي مصطفى أحمد وأنا أدرس اللغة العربية لغير الناطقين بها. يشرفني أن أقدم لكم هذه السلسلة من الفيديوهات وهي تصاحب كتاب Arabic Voices، الكتاب الذي سيعينك على تعلم اللغة العربية، سواء ما كنت تريد أن تتحدث اللغة العربية الفصحى أم تريد أن تتحدث اللهجات المختلفة. في هذه المجموعة من الفيديوهات سنقوم بالتعليق على ما قاله متحدثو اللغة العربية أثناء حديثهم عن حياتهم وما ذكروه في الكتاب، وسنقوم بالتعليق على ما استخدموه من قواعد نحوية ومن مصطلحات، وسنقوم بشرح بعض المفاهيم التي ذكروها أثناء حديثهم. فهيا بنا نبدأ اليوم. في أولى الفيديوهات سنقوم بالتعليق على ما قالته رزان بشأن حياتها في أمريكا وما تريد أن تفعله وما تريد أن تنجزه في حياتها. سنبدأ بالحديث عن ما قالته تحديدا في الصفحة 3 وفي السطر 8. تقول رزان: ومن ثم أنوي أن أدرس للحصول على شهادة الماجستير في تعليم اللغة العربية. قبل ذلك تقول رزان: أطمح أيضا إلى أن أنهي دراستي هنا في أمريكا لأحصل على الشهادة. ومن ثم تستخدم رزان هنا أداة ربط، وهي ومن ثم أنوي أن أدرس للحصول على شهادة الماجستير، لتربط بين ما تفعله الآن وما تريد أن تحققه، فهي تربط بين الغاية والفعل باستخدام أداة ربط وهي ومن ثم. وفي الحقيقة هنا النطق الصحيح أو الأدق لأداة الربط هذه هي ومن ثم وليس ومن ثم، وهذا خطأ يقوم به بعض متحدثو اللغة العربية عندما يتحدثون بالعربية الفصحى. وقد ذكر في الكتاب أن بعض متحدثي اللغة العربية يقومون ببعض الأخطاء عند حديثهم بالعربية الفصحى، وهذا يرجع لأننا لا نتحدث العربية الفصحى في حياتنا اليومية، بل هي لغة ندرسها ونستخدمها في مواقف محددة، وغالبا ما نستخدمها في المواقف الرسمية، ولذلك يكون هناك بعض الأخطاء. فالنطق الصحيح للكلمة هو ومن ثم وليس ومن ثم، ونستخدم أداة الربط هذه للربط بين الغاية والفعل. نذكر الغاية أولا ثم بعد ذلك الفعل. يمكننا استخدام أداة ربط أخرى مثلا ومن أجل ذلك، فيمكننا أن نقول: أطمح أيضا إلى أن أنهي دراستي هنا في أمريكا للحصول على الشهادة، ومن أجل ذلك أنوي أن أدرس للحصول على شهادة الماجستير. يمكننا أن نستخدم وبناء عليه. وبناء عليه أنوي أن أدرس للحصول على شهادة الماجستير في تعليم اللغة العربية. يمكننا أن نستخدم وبالتالي. وبالتالي أنوي أن أدرس للحصول على شهادة الماجستير. أدوات الربط هذه يمكنك أن تستخدمها لتربط بين الغاية والفعل. لنذهب إلى السطر 9 ونرى ما قالته رزان هنا. هي تقول: كي أستطيع أن أدرس في الجامعة وأصبح أستاذة. فرزان هنا تستخدم أداة ربط أخرى وهي كي، وفي هذه الحالة رزان تستخدم كي لتربط بين ما قالته وبين السبب. هي تريد أن تحصل على شهادة الماجستير كي تستطيع أن تدرس في الجامعة وتصبح أستاذة. يمكننا أن نستخدم بدلا من كي، يمكننا كذلك أن نقول لكي باستخدام اللام قبل كي. يمكنك أن تستخدم كذلك لي، اللام فقط للسبب هنا، فتقول هي تريد أن تحصل على شهادة الماجستير في تعليم اللغة العربية لغير الناطقين بها لتستطيع أن تدرس في الجامعة.
يمكننا أن نستخدم أداة ربط أخرى وهي حتى لنذكر السبب. فيمكننا أن نقول هي تريد أن تحصل على شهادة الماجستير في تعليم اللغة العربية لغير الناطقين بها حتى تستطيع أن تدرس في الجامعة وتصبح أستاذة. كل هذه أدوات الربط يمكنك أن أي من هذه الأدوات يمكنك أن تستخدمها للربط بين الفعل والسبب. تذكر السبب مؤخرا. عظيم. فهذا تعليق عما قالته رزان في السطر 8 والسطر 9. ولنذهب إلى ما قالته رزان تحديدا في السطر 17، وهذا في الصفحة 4. تتحدث رزان عن أحد طلابها وتقول: وهو ولد ذكي ويستطيع التعلم بسرعة. تستخدم رزان هنا الفعل يستطيع، وبعد الفعل هنا تستخدم المصدر. فبعد الفعل يستطيع يمكنك أن تستخدم المصدر الصريح مثل أستطيع التعلم، أستطيع القراءة، أستطيع الكتابة باللغة العربية وهكذا. ولكن يمكنك كذلك أن تستخدم ما نسميه بالمصدر المؤول، والمصدر المؤول هو أن والفعل المضارع. فبدل أن تقول أستطيع القراءة يمكنك أن تقول أستطيع أن أقرأ. بدلا من أستطيع الكتابة أستطيع أن أكتب. بدلا من أستطيع السماع أستطيع أن أسمع وهكذا. فيمكنك استخدام المصدر الصريح أو المصدر المؤول بعد هذه الأفعال، الفعل يستطيع مثلا أو الفعل أريد وهكذا. هناك مجموعة من الأفعال وهي مذكورة في الكتاب، بعدها يمكنك بل لابد أن تستخدم المصدر، سواء ما كان المصدر الصريح أو المصدر المؤول. وأخيرا سنتحدث عما قالته رزان في السطر 21، وهي تقول في هذه الجملة: يقوم ببعض الأخطاء ولكن ما يزال جيد بالنسبة للكثير من الطلاب غيره. وتستخدم رزان هنا كلمة لمقارنة هذا الطالب بالكثير من الطلاب غيره، وهذه الكلمة بالتحديد هي عظيم، هي بالنسبة للكثير من الطلاب غيره. فرزان هنا تقارن هذا الطالب بالكثير من الطلاب غيره وتقول أنه هو جيد بالنسبة لكثير من الطلاب غيره. فرزان هنا تستخدم كلمة بالنسبة، ولكن يمكننا كذلك أن نستخدم كلمة مقارنة ب. بدلا من بالنسبة لي يمكنك أن تستخدم مقارنة ب. فيمكنك أن تقول يقوم ببعض الأخطاء ولكن ما يزال جيد مقارنة بالكثير من الطلاب غيره. إذا ما قلت بالنسبة لي أو مقارنة ب كلاهما صحيح. وبهذا نكون قد انتهينا من التعليق عما قالته رزان بشأن حياتها في أمريكا. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا التعليق، وفي الفيديو القادم سنقوم بالتعليق عما قاله عبد الحق، وسنشرح بعض المفاهيم كذلك. إلى لقاء آخر، ألقاكم على خير. أشكركم لحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.